يا جماعة، واهلا وسهلا فيكم فيديو جديد على قناتي ويد ندى تيفي. ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وانتم تشوفوا في هذا la vidéo تاعنا تاع نهار اليوم. كما قريتوا في العنوان ديالنا، la vidéo تاعنا رانا في المملكة العربية السعوديه. جينا هنا في سوق بن داود، هنا une supérette كبيرة في السعودية كامل، يعني معروفه. جينا نشوفوا واش عندهم، الاسعار تاع المواعن. عندهم بزاف المواعن هنايا وكاين يعني بزاف حاجات. قبل ما نبداو الفيديو تاعنا، ما تنساوش تعملوا like وتشتركوا بالقناة وتفعلوا الجرس، هكا باش يلحقكم اي فيديو جديد حطيته. ويلا مع بعض نبداو الفيديو تاعنا تاع نهار اليوم. وكما راكم تشوفوا هنايا، كانوا اغلبية يعني واش كان عندهم، كان عندهم هنايا المواعن، كانوا حاطين فيهم les prix وكاين لي لا لا. Bon، les prix تاعهم تضربوهم في 7 وتصيبوا ال prix يعني بالجزائري ديالنا، بالدينار الجزائري. هنا كانوا كاينين وين الالعاب، هنا المواعن، يعني كاين هنا باش نقارنوا بين les prix ما هنا، يعني باش تشوفوا باللي même les prix هنا في المملكة العربية السعودية راهو غاليين، يعني ماشي غير في الجزائر ولا يعني في كاع الدول المواعن طلعوا. ويلا مع بعض نشوفوا، نسكت شوية نخليكم تشوفوا la vidéo. وكما راكم تشوفوا هنايا، يعني كان كاين البقارج بكل الانواع ديالهم، يعني وتقال. كما تشوفوا هاد ال service هدايا، انا شريت كيما هو، mais ماشي هكا مرسوم فيه، هذا مرسوم فيه cheval ويدير 49. هذا تاني هذا 49. يعني كان كاين انواع، كاين لي بال les sous-tasses تاعهم، كاين لي بلا les sous-tasses كيما هذوك تاع العتاي تاني. وهذا كيما كنتو تشوفوه تاع القهوة ب les sous-tasses تاعو rose 299 simple، واللي قدامه هدايا 258 ريال. هذا تاني كان يدير 74، هذا تاع البهلوان 74 ريال. هادو تاني بقارج تاع لاتاي بصح اللي من الفوق بصح تاع زداج، وكان كيما هدايا كان يدير 99 ريال، هدايا يدير 99 ريال. مهم، انا وريت لكم شوية تاع الماعن، نزيدو نشوفو واش كاين هنايا. كاين هادو تاع العتاي وهادوك تاع القهوة، هادو كامل كيما هادو زعما اشكال وانواع. هذا تاني يدير 99 بال design تاعو. شوفوا هادوما، انا شريت هدايا اللي فيه النمر، هدايا كان يدير 96 ريال. من بعد نوريه لكم ونوريكم المشتريات اللي شريتهم من هنايا. شوفوا هذا تاني كان يدير 96. orange في les couleurs، زيد هدايا يعني شابين صراحه. شوفوا هذا تاني كان يدير 85 ريال. انا بزاف بزاف كنت شاحنة على هذاك تاع اللي مرسوم فيه lion هذاك. وشوفوا هذا راهو ب59 ريال، يعني normalement ضربهم في 6. غلطت مقبل، قلت لكم في 7، normalement في 6. شوفوا même الطباسة كلش عجبني ال design تاعهم انا صراحة. شوفوا هادو simple، هذا شحال كان يدير؟ 89 ريال، طبسي ovale هذاك. شوفوا هادوما، شوفوا 39 ريال، 65 ريال، 15 ريال، يعني كاس عنده. شوفوا هذا 15 ريال، هذا اللي في ال vert. زيد هذا كنت وريته لكم déjà، le prix تاعو 99 ريال. هذا شوفوه شباب بزاف، كان يدير 19 ريال. وهذا اللي من تحت تاني 19، وهادو 35 ريال، يعني طباسة complet service. هذا 35 ريال، 35 الكيسان بالفناجل بالطباسة تاع les sous-tasses تاعهم. وهذا شوفوا design شباب بزاف، شوفوا شوفوا هادوما تاع القهوة كانوا يديروا 25 ريال، كسارن غامقين 25 ريال. هادو تاع قهوة ولا مبيش واش يديروا فيهم، ثقيل تاني. شحال كان يدير؟ 175 ريال. je sais pas انا هادو واش يديروا فيهم. شوف كيفاش جاي قهوة، ما على باليش. 175 ريال غالي. هادو les thermos، وهادو تاني بقارش تاع لاتاي، تاني بقارش تاع لاتاي، عندهم كاع الانواع، كامل الانواع. شوفوا هذا تاني service، شوفوا هاد الكيسان تاني شحال يدير، هذا 65 ريال. هادو تاني les thermos شحال كانوا يديروا هادو؟ هذا كان يدير 115 ريال، هذا 129 ريال. زيد هادو كانوا 24 ريال هاد الكيسان للواحد. شوفوا هدايا بالبقرج بالكيسان ديالو فناجل ديالو الصغار 199 ريال، كيسان صغار تاع لاتاي عفوا. شوفوا بكل الانواع شابين بصح، كيما هذاك كان يدير 199 ريال، كل واحد شحال يعني 200 ريال، ماشي بيناتهم بزاف. شوفوا تاني هاد ال sac صغير ولا قفة ولا مهم هكا حاجة خفيفة، كان يدير 75 ريال، غالية 75 ريال. bon هما ماشي نفس حنا واش نخلصو هنا وهما واش يخلصو، ماشي كيف كيف. كي تكوني عايشة لهي وتكوني عايشة هنا يعني ماشي كيف كيف، هذه باش نقولها لكم. يعني هما الرواتب ديالهم على حساب المعيشة ديالهم، يعني وشحال راهم يبيعوا زان وشحال، ماشي كيف كيف مقارنة. يعني ما تقدريش تقارني هنا، يعني لازم تكوني تخدمي تماك وعايشة تماك باش تقدري يعني تقضي براحتك تماك. يعني الا كنتي تخدمي هنا في الجزائر وتطلعي بدراهم الجزائر يعني impossible، يعني تجيك كلش غالي. يعني تبداي تحسبي بالدينار الجزائري تاعنا وتضربي في 6 وتشوفي شحال، يعني ماشي كيف كيف. شوفوا هنا تاني كانوا كاينين des valises ب les pochettes تاعهم، يعني كامل الانواع و des couleurs يعني بزاف شابين. هادو كانوا كيسان هادوك ب les tubes تاعهم ثاني، شحال كانوا يديروا هادوما؟ شوفوا شحال شابين، كان يدير 35 ريال هذا شباب. شوفوا هذا تاني بزاف شباب، هذا كان يدير 45 ريال. شوفوا هادوما شحال نحب هاد بزاف شابين. ثقيلة guys، ثقيلة بزاف، حتى ما قدرتش même pas نرفدها. بالنسبة لهذه يا جماعة كندير 255 ريال، بصح حاجة c'est une bonne qualité يعني، وحاجه يعني في ال vrai وبزاف هايلة. شوفوا هادو تاني شريت وحده منهم في ال bleu، هذا كان يدير 49، 55، 79 ريال، كل واحدة على حسب الشكل ديالها، يعني لا كبيرة صغيرة كل واحدة وكيف. انا شريت هكا في ال bleu كانت دير 32 ريال، لا لا قل قل قل. بعد نوريها لكم في اخر الفيديو، حنوري لكم المشتريات اللي شريتهم. شوفوا هذا تاني كان يدير 55 ريال، شابين. هاد الكيسان كاين déjà شفتهم الجزائر، او يدير هذا 35 ريال. زيدوا شوفوا هاد البابونات شابين تاني، يدير 110 ريال. شوفوا تاني هنا كانوا دايرين نواظر، شحال كانوا يديروا؟ bon تاع شميسه كاين وكاين تاع شميسه، كل وحده وال prix ديالها. شريت تاني واحد، شريت واحد منهم، شريتهم في ال noir شابين يعني. وهنا كانوا يعني les bonbons هادوك. هنايا les pochettes بكاع الانواع تاعهم، قفف ولا كل واحد شي يسميهم، تاع les cadeaux تاع هادوما اللي قلت لكم عليهم قبل les valises. وهنا يا جماعة كانت خلصت الجولة ديالنا في متجر بن داود. دوكا هنايا راح نوريكم المشتريات تاعي واش شريت. ما بقى نقول لكم، بقى على خير، تهلاو في روحتكم، تلاقوا فيديو جديد ان شاء الله. ما تنساوش تعملوا like وتشتركوا بالقناة. كما انا كنت تشوفوا شريت هاد النواظر ب15 ريال، وشرينا تاني هاد القرعة هادية تاع الماء، هاي كيفاش تفتح وتواسى هاد القرعة تاع الماء يعني، وتنظمي وقتك يعني باش تعرفي شحال شربتي في النهار، يعني شوية surtout اللي ما يشربوش الماء مليح عليهم. وهنايا هاد ال porte-clés هدايا تاني، هذا شريتو 5 ريالات 6 ولا نسيت شحال. وهادي تاني تاع قهوة، مهم تشد حاجة سخونة اتاي اي حاجة. وتاني هدايا تاع ماسك تاع العينين كان 15 ريال، يعني تحطيه في ال congé وتحطيه في عينيك، ينحي الهالات السوداء تحت العينين هذيك الزروقيه كلش يعني، وترتاحي كي تحطيه. هذا هو.